عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديدة و recette جديدة. donc اليوم حابين نعملو حاجة حلوة خفيفة وسهلة. donc اول حاجة عملتها خذيت حكة النستلي متاعي الحليب المركز. donc الحكة حطيتها في كسرونة، غميتها بالماء لمدة ساعتين وربع. به donc لازم ديما تخليوها مغمومة بالماء، وكان شاح الماء هذه حاجة عادية، انتوما de préférence تغطيوها، اما كان شاح الماء زيدوا ماء سخون. donc خديت ال bol متاعي، حطيت فيها شويه، donc حطيت كاس متاع بسكوي هروشتو، رحيتو plutôt رحيتو بالقدا في ال robot. donc بعديك زدت 3 كيسان كاكاوية، حمرتها وقشرتها وهروشتها. انا فضلت اني نخليها مهروشة باش تعطيها هكا تقرميشة في الحاجة متاعنا. donc من بعد ما حطيت 3 كيسان الكاكاوية، زدت كاس noix de coco مرحي معناها. donc تويكا حطيت حكة نسلي وعجنت، وهكايا طلعت العجينة متاعنا. تويكا باش نكعبر العجينة متاعي. donc كما قاعدين تشوفوا، ومن بعد ذيك باش نغطسها في حاجات متنوعة معناها. عملت noix de coco، عملت زيادة شوية من الكاكاوية المهروشة خليت منها على جنب. تنجموا زيادة تعملوا pistache مهروش، تنجموا تستعملوا زيادة اللوز l'effilé تحمروه شوية وتستعملوه، والا اي فاكهة موجودة، ولا تنجموا تذوبوا شوكولاتة معناها تغطسوها فيها، que ce soit بيضة ولا كحلة. زادا حاولت نجرب نعمل اشكال كما قاعدين تشوفوا، حليتها ما بينات deux papiers، تنجموا تستعملوا papier cuisson تحلوا ما بيناتو. donc حليت ال pâte متاعي وعملت اشكال، حبيت ننوع لكم، تنجموا تعملوها كما تحبوا، اما انا فضلت الكعابر خير. donc هذايا ال résultat final متاعي. حبيت نوريكم الانواع الكل مع بعضهم باش تشوفوا معناها كيفاش تبدا مشكله ومتنوعه. donc هذه كانت الفيديو لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله نكون فدتكم. حبيت نقولكم اللي كان عندكم اقتراحات الفيديوهات نجموا تقترحوا علينا في les commentaires اللوطه، وكان عجبتكم الفيديو اعملوا j'aime وما تنساوش الاشتراك في القناة، وان شاء الله ملتقانا في الفيديو القادم.